ردة فعل الشعب الإماراتي مستمرة في استفزاز الشعب السوداني وذلتهم بواحد اسمه أبو لولو. أبو لولو ده بيقتل في اليوم 2000 نفر في مدينة الفاشر. بعد اللي حصل في الفاشر الشعب الإماراتي بالفيديوهات اللي احنا بنشوفها بالإثباتات شمتانين في الشعب السوداني. ده الفيديو التاني اللي أنا ممكن أعرضه ليكم لواحد اماراتي كان فاتح لايف برضه بيتكلم عن الشعب السوداني بصورة سيئه جدا وبيقول لهم ان شاء الله تبادوا واحسن اللي حصل فيكم من ابو لولو. اتفرجوا معايا على الفيديو. لو جايينكم الله يعز الامارات وحكومة، امين يا رب. ابو لولو ابو لولو جايينكم ايه برا قول والله ابو لولو جايينكم، ابو لولو جايينكم، ابو لولو. ايوه ابو لولو جايينكم، ابو لولو جايينكم. انت بتعرف والله الحمد لله عند الله تشتغل خصوص. يلا سر سر يا لوي، استي على وجهك استي. الحمد لله ان الشعب السوداني صوته وصل لكل العالم وكل الوطن العربي، وفي كل حتة الناس عرفت الفاشر بيحصل فيها ايه. انت كسوداني لما تحضر فيديوهات للفاشر غيرك ما يعرفش، شير الفيديو وفعل الهاشتاج في كل انحاء العالم، وباذن الله تعالى الفاشر ستنتصر والسودان ان شاء الله سينتصر.